ومعنا من مطعم ناي يوسف نادر، بنعطيك احلى تحية. حبيبي. كل جمهورك ناطرك برا الكبير، شو بتحب تقول لهم؟ بحب اقول لهم ان شاء الله ينبسطوا بهالسهره، وان شاء الله حنولعها اذا الله. اكيد اكيد استاذ نادر. ناشئ معنا المعلم الكبير بده يولع المسرح اليوم.